أعزائي. أنا عاودوا اسمحوا لي، راح ال batterie في روحها بدات تنقص. نهديكم الورد هذا ربما تحبس ولا حيه. ماذا بينا اللي راهم يتفرجوا فينا ديروا لنا تعليق خفيف. والله يا لو كان طابيان باه ما تروحناش la vidéo، لو كان ما تروحش la vidéo. والله دير تعليق منك لروحك. يا لو كان صباح الخير. هذا هو السلطان أحمد، هذيك آيا صوفيا تشوفوا فيها، راكم تشوفوا في آيا صوفيا. هذاك حمام الحرم لك. حمام تاع النساء. ثاني بيروح من جهة البحر. السلطان أحمد. ها هو آيا صوفيا. هذا حاب يقعد. يا رمضانات اللي فاتوا سنة ما داروهاش، قال لك يجيبوا الفطور تاع راك، يجيبوا فطورهم هنايا ويجيبوا فطور هنا، والبلدية دير افطار جماعي. صح حنا سنة ما كانش والله ما ذقنا. ها هو هيا شوف. هذا ايه شوف اللي façon درت عليه، راه كاين فيديوهات قبل درتها عليه، درتها على الحمام. La citerne basilique هاي من خزان. كاين اللي يقول لك نديك هاك ونديك هاك، كاع هنا تشوفين لا بعضهم بعض. هذه مقبرة السلطان أحمد الأول. ها. يوجد ضريح السلطان أحمد الأول 1603 1617. نظن راكم تقراو. عندك هاك تشوفوا فيه، هذه آيا صوفيا. ها الورد نشوفوا فيه، نهديه لكم. هاد الريحة هنا زينة الله يبارك، يا الله فيها ريحة الورد. الورد. Bu tarafa dur. Böyle böyle bu tarafa. Dön dön. Ha, şimdi babaya bak. Gül. أو الورد. آيا صوفيا، حرم سلطان حمامي، حرم سلطان حمامي. هاشكي حرم سلطان هاشمي، هاكم تشوفوا. الحمام دار. هذه آيا صوفيا، كانت إنجليز ومن بعد شراوها داروها جامع، من بعد بقي داروها آخر. هذه بكري وذكرها ميزي، تعتبر ميزي. هذا الدخلة الثانية تاع الحمام. والدخلة من هنا بدرهم، هنا الدخلة بدرهم. والله كما قيلهم مسكرين كاع، لا بدرهم لا بلا. أنا سلطان أحمد بايلك، الأول بايلك، ولا citerne basilique هاي منها، هذيك اللي يقولوا اللي فيها تاع الماء، خزان الماء. هنا هاكم تشوفوا. هذا توب كابي، هذا راكم تشوفوا ها هنا. هذاك توب كابي، هذه آيا صوفيا toujours هنا. Annem köpeği açmış köpeği ama hani ben böyle köpek sabit. Evet. Sabit durdu. هذا هو توب كابي. هذا هو توب كابي. تبقى في سرايا. قصر توبكابي. توبكابي مقر إقامة السلاطين العثمانيين ومراكز إدارة الدولة. J'espère راكم تقراو، راه باينة، ماهيش باينتكم، اكتبونا نعرفوها باينة ولا ماهيش باينة. دوكا حبسون نصورها لكم نبعثها لكم، هاي toujours هاي صوفيا، هاي toujours هاي صوفيا. نصورها لكم ونعاود نبارطاجيه.